كانت واحد الفرحة صراحة، واخا نبقى نوصف فيها حتى نشبع ما غاديش نعرف نشرحها. صراحة ملي شفت ال first order ديالي كانت واحد الفرحة مخلطة مع واحد la gratitude، وكتحس باللي هذاك l'effort اللي كتكون كتعملو كيبان، كتحس بواحد فحال yes I did it. اول expérience عندي في dropshipping صراحة بالنسبة لي واحد l'expérience اللي هي très intéressante، لحقاش انا ديما مع ال concept ديال الحرية. اللي دخلت لراس الخيط بكل صراحة صافي وليت engagée، كنخصص واحد الوقت في النهار وصراحة ما كيديش بزاف ديال الوقت، كنكون focused وكنخدم، كنتبع ال guidelines اللي كاينين عندنا وحتى les outils اللي كيعطيونا في ال groupe. داكشي اللي كيقولوا لك هو اللي كيكون. انا بالنسبة لي راس الخيط هو الحرية، لحقاش انا القيمة ديال الحرية عندي واحد القيمة اللي هي كبيرة، وبالتالي راس الخيط بالنسبة لي هو الطريق ديال الحرية.